حقول البيانات Fields عبارة عن أنواع خاصة من البيانات التي يمكننا إدراجها داخل المستند، ويمكننا إدراج هذه الحقول في أي جزء من المستند، سواء في الجزء Header أو في الجزء Footer أو في أي مكان داخل الصفحة. ويوفر لنا البرنامج العديد من حقول البيانات، مثل الحقل الخاص باسم المؤلف Author Field أو الحقل الخاص بالتاريخ Date and Time وغيرها من حقول البيانات المختلفة. ويتم إدراج حقول البيانات المختلفة بفتح القائمة المسدلة Insert واختيار Field، فيظهر المربع الحواري Field الذي يعرض قائمة بجميع أنواع حقول البيانات التي يمكن إدراجها داخل المستند. فنختار نوع الحقل الذي نريده ونضغط OK. وسوف نتعرف في هذا المثال على كيفية إدراج التاريخ والوقت Time and Date إلى المستند. فنفتح القائمة Insert ونختار Date and Time. وكما نرى أن هذا المربع الحواري يحتوي على عدد من الإعدادات الخاصة بطريقة عرض التاريخ والتوقيت، فنختار التنسيق الذي نريده، ثم نشغل الاختيار Update Automatically لإدراج التاريخ داخل حقل البيانات مع تحديث التاريخ والوقت تلقائيا عند فتح أو طباعة الملف. وفي حالة عدم تشغيل هذا الاختيار سوف يتم إضافة التاريخ على صورة كتابات تكست، ولن يتم عمل التحديث عند فتح أو طباعة الملف تلقائيا. والآن نضغط OK. وفيما بعد إذا أردنا إجراء أي تعديلات على هذا التاريخ نضغط في مفتاح الماوس الأيمن على حقل التاريخ، ثم نختار Edit Field من القائمة المختصرة، فيظهر المربع الحواري Field. وكما ذكرنا من قبل أن هذا المربع يحتوي على جميع أنواع الحقول التي يوفرها البرنامج. ونلاحظ أن الحقل الحالي والتنسيق الخاص به في حالة اختيار داخل المربع الحواري، فنختار التنسيق الجديد ثم نضغط OK. فيتم تعديل التنسيق الخاص بالتاريخ وفقا لما تم عمله في المربع الحواري، وسوف يظهر هذا التنسيق الجديد بعد ذلك عند فتح المستند باستخدام نظام العرض Print Layout أو نظام العرض Web Layout، وكذلك عند إجراء عملية الطباعة.